أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن الله يقبض العلم بقبض العلماء إلى آخر الحديث. صدق رسول الله فيما قال كما قال. Rabbim okuduğum ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriften istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Eğer ki var cihanda bunca fasla, hasud, müfsit, münafıklarla deccal, sığın sen şerlerinden hakka derhal, kefa billah, sakın sen olma derler. Aziz, sabret, hemen hakka gidelim, cemali baki.